اش بان لك في 150 درهم في النهار؟ 3000 ريال في النهار، راه تبارك الله، هذيك انا راه نصرف على اربعة د العائلات ولا خمسه. نعم يا اختي. كل عائلة غتكون فيها 12 واحد، ولا حنا راه ثلاثه. دابا لا عطيناك انت المصروف، شحال يخصك في النهار باش تصرفي عليهم كاملين؟ 500 درهم. طب حد فيكم يكلمها بقى، بلاش انا اكلمها. كافيه؟ كافيان. على تقليدك. كافيان. هو بالنسبة للمصروف راه تبارك الله ما شاء الله، انا راه 24000 ريال كنصرفها في الشهر. تبارك الله. حنا خمسة د الناس. Les sardines او ما يسمى بالسرديل، 30 درهم الكيلو. العدس 25 درهم الكيلو. كثار. العدس بوحدو. البيض شحال وصل؟ 34 ريال. قال لي 34 ريال البيضه. مطيشه ب 10 دراهم، donc باش دير بيض ومطيشه. 40 درهم، 45 درهم. باقي ما جبنا خبزها، ما جبنا مناضه ديالتها، ما كاينش مناضه، الماء ما خلصنا، الوطا ديالتها ما خلصنا، الضو ما خلصنا، حتى شي حاجة هاد الساعه.